انت ما عادش تحتاج انك تثبت الكفاءه نتاعك ولا النضال ديالك في الدوار. سي بومالا هذا مع سامي سامي يعني سامي سي بومالا. وي سيدي. 20 août 56 20 août 2020 موعد مع التاريخ دو سوسيتي. مشروع 20 août 56 مازالوا باكتواليتي. Non, non, non. Il ne s'agit pas d'une actualité. Moi, je ne me réfère pas à l'histoire pour en faire un projet aujourd'hui. عيب علينا أننا نعتقد بأن التاريخ والرجالات التاريخ هما اللي لازم نبنيو عليهم اليوم. القيم الكبرى نتمسكوا بها، ولكن الجزائر ماهيش محتاجة باش دير مؤتمر صومال جديد، أو باش دير عبان رمضان جديد، أو العربي بن مهدي جديد، أو زيغو توتف جديد، أو بن الوزداد جديد، أو بون بوطياف جديد. لا، الشعب الجزائري اليوم بهاتين المناسبتين، بهذه المناسبة بون الزول لون يا السكان يا الأمازيغيين سكان شمال إفريقيا يا الجزائريين اللي مستعرفين أن الهوية نتاع الجزائر أمازيغية. الزول في اللون. بون اليوم نعلق شوية على بوملا هذا، نعلق عليه شوية. واش راه يهضر في الكونغري هذا تاع لاسومام تاع الفاوت، راح لتما الدشرة هذيك الزلاجل راه يهضر. دروك يا خاوتي يا لي زالجيريان الحرار اللي ما بغاوش الجزائر تضيع، يا لي زامورو دو لالجيري، هم ليك لالجيري دو دوما. هذو الناس اللي بغاو يحكموا الجزائر غدوة. دروك هذا يخدم مع لي زينمي دو لالجيري à l'intérieur ou à l'extérieur، باسكو هذا ما حبش يستعرف بلي الجزائر أرض أمازيغية، والجزائريين الأغلبية هويتهم أمازيغية. دروك نسمعوا له لهذه. À Tizi Ouzou, Fodil Boumala a refusé de brandir le drapeau Amazigh. Fodil Boumala a semé le doute et la colère à Tizi Ouzou. À l'occasion du 56e vendredi de la contestation, Fodil Boumala était l'hôte de la ville où il était escorté par une dizaine du jeune en gilet orange. L'invité surprise de la ville de Genève a arpenté la grande rue suivie d'une foule nombreuse. Arrive en face de l'hôtel Belois, un manifestant lui tend le drapeau Amazigh pour qu'il le brandisse. Coup de théâtre. Boumala refuse sèchement de le brandir devant l'étonnement et le dégoût de ses accompagnateurs qui ont vite quitté le carré après un vif échange et quelques cris de dénonciation. Pourquoi Fodil Boumala a refusé de brandir l'emblème Amazigh ce vendredi 13 mars à Tizi Ouzou? Est-ce par des convictions opposées à cette identité? Pour rappel, l'année dernière à l'université de Gayet, le même Boumala avait nié l'existence d'une crise anti-berbériste. Devant une assistance incrédule, il a estimé que la revendication identitaire amazigh est une demi-cause. Ancien journaliste à l'encre, Boumala avait reproché sur un plateau télé à Abdeslam Abdenour, chercheur en culture et civilisation amazigh, son manque de maîtrise de la langue arabe. Nombre d'activistes du mouvement populaire commencent sérieusement à s'interroger sur la position réelle de cet activiste concernant l'identité amazigh. Plusieurs بون يا الجزائريين راكم تسمعوا دروك كاين لي فيديو ستان بليزير. واحد ما يقول كيما يقول لك ما تقولوليش راني نكذب. هذا il veut pas de l'identité, la vraie identité. Il a refusé la vraie identité algérienne. Il est amazigh. Il est contre. هذا بالحناك نتاعو باسكو راه مبنبن. انا هذو نعرفهم البنبنين هذو راقدين بيا شاربين بيا سيكوريتي. باسكو واحد اللي يحب الجزائر راه ضد الاستعمار هذا اللي راه في الجزائر. والله يا خاوتي في وجهه ما يقدر ميم با يرقد، وجهه يعطي الكبر، تلقاه عيان، تلقاه ما يرقدش.
هذا راه يمشي بلا سيكوريتي. هذو الناس بغاو يحكمونا غدوة. درك يا شعب الجزائر، يا الشعب الأمازيغ، يا لي فري الجيريان اللي استعرفوا بليدونتيتي أمازيغ، كيفاش نقبلوا الناس هذو يديو ولادنا للواد؟ هذا بعثوه من جماعة الراشد الزيتوطيين المزورين، هذو يديو الجزائر للواد. هذو ما عندهمش الروح تاع الوطن تاع الجزائر، هذو سيدي كريمينال، سيدي تيروريست. واليوم البارح 20 أوت راح باش يترحم على الشهداء اللي داروا المؤتمر تاع 20 أوت في يغزر في 20 أوت هذاك يفريز اللجن. دونك يا شعب الجزائر، بالك ولادكم يا لي فري الجيري، يا اللي يحبوا الجيري، هذو الحراك نتاعهم يلزم يحبس، باسكو ils sont plus dangereux. هذو لي plus dangereux ils vont exploser l'Algérie entière. حمى زنقة كيما قالها القدامي. هذو سي لي بلو دونجورو، باسكو هذو علاش سي لي بلو دونجورو؟ عندهم دوبل فاس ولا طروا فاس ولا كات فاس. هذو الرشاد نتاع بومله وجماعتهم كاع كيما راهو سمير بالعربي، هذاك المحامي هذا كيفاش يقولوا له نسيت اسمه، كيما راهم كاع هذو راهم يشعلوا النار في الجزائر. دونك يا الشعب الجزائري الحراك هذا ما على بالناش هذو وين رايحين يديونا، كيما تركب في الكار وما على بالكش الكار وين راهي رايحه. اتونسيون يا الشعب الجزائري، هذو خونه، هذو ارهابيين باسم المعنى، ارهابيين باسكو ils sont pas l'amour de l'Algérie dans leur cœur. ما عندهمش الروح الوطنية الجزائرية dans leur cœur. Ils veulent mettre l'Algérie à genoux. هذو خبثاء. اليوم شفت لا فيديو نتاع هذا الخابث هذا في يوتيوب، براسك 3000 بيرسون اللي قالوا له طري بيا يشكروا فيه. بالك يا شعب الجزائر، هذو ils vont allumer le feu pour l'Algérie. دونك دروك نولي للقبايل. القبايل اي قاعد يحضرن ذينا ذي الكونغري لا سومام تاع مزم يوسكاكا كي يهضرد. القبايل وتمن ترى يكوني ودينا الحاجة غتمنم تتشوف لعابزو نبغى غير يرفض الدرابو امازيغ باش ترجو الدياس، باسكو الدرابو امازيغ نتا اللي دونتيتي. لو كان ولاش الدرابو امازيغ ويتشيلي راه الدرابو ياكي كان كريمينال، واكيستان درابو كريمينال اساسان. دولة عنايا بويكير، دولة عنايا العلامة كي كان يموت إنغاني الجزائريين يصابوا الجزائر الكاوية كي. يا الشعب الجزائر، الدرابو هذا ستان درابو كريمينال اساسان، راه يخدموا به الكولونيال من 62. ستان درابو اساسان كريمينال هذا، باسكو الدرابو هذا قتل بزاف من الجزائريين. شوف وين وصلت لالجيري، وين وصلت لالجيري. اتونسيون لي زالجيريان، ما كانش الحراك مع العقارب هذو نتاع الزيتون. الكولونيال هذا سما لهم العربي الزيتوت المزور حنوشه، حنا الكولونيال نتاع العربي الزيتوت نسموه العقارب. سي دي سكوربيون كيما راهم ما عندهمش الامان. ثاني ميرث نوان لهنا الصحاب.